بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما غميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقهط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم
جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النغائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما غميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر الله أكبر أنا من شر أعدائك بري الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث يغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والبغاء والقهط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين، رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله، نور من نور الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى، فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم.
نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما غميت متقاضي. في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب. مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار. يا ذات البطش الشديد أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقهط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم إلى الله حاجتي وعليه معفلي كلما غميت متقاضي في الله ويد الله لي ولي الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله ونبوتك يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء الله صمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا علي أدركني يا قاهر العدو ويا والي الوالي يا مظهر العجائب مرتضى علي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا ذات البطش الشديد. أنت القاهر الجبار الملك المنتقم القوي الذي لا يطاق انتقامه وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. يا غياث المستغيث أغثني يا أرحم الراحمين. ارحمني يا علي أدركني يا علي أدركني يا علي أدركني برحمتك ومنك وجودك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والبغاء والقهط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع موقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين
جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما.